عمرو بن الحمق الخزاعي رضوان الله عليه أقل شأنا من الحسين لو ما أقل. عمرو صحابي، ترى صحابي جليل ومبشر بالجنة من قبل النبي صلى الله عليه وآله، لكن بما أنه التزم خط علي بن أبي طالب طلبه معاوية، ما سلم، طلع للموصل، ألقى القبض على زوجته آمنة بنت الشريد، حبسها بالشام. وصلت الرسل أن ألقينا القبض على عمرو بن الحمق الخزاعي، قال اقتلوه وابعثوا إلي رأسه على رمح طويل. أول رأس يحمل على رأس رمح طويل هو رأس صحابي. أنا جعفر هذا القاصر من أردخليلي صحابي تحت المجهر، وأنا أخشى مناقشة موضوعية، يا صحابي ليش سويت هالشكل؟ أنت تسبني تكفرني، أنت ما تقبل، تحت عنوان وحدة الأمة وعلى الانسجام، مو أكو ناس تعترض ما تقبل. شو معاوية صحابي مبشر بالجنة يحمل راسه على رمح من الموصل إلى الشام، وهو أول رمح من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. أول من سن رفع الرؤوس على الرماح بالإسلام هو رأس صحابي. لما وصل الرأس للشام وسلم إلى معاوية قال ودوا لزوجته، دبوا على زوجته وهي بالسجن، قالت له أيها الرسول أبلغ معاوية رسالتي، قل له تقول آمنة بنت الشريد أيتم الله ولدك، غيبتموه عني طويلا وأهديتموه إلي قتيلا. يعني عمرو بن الحمق الخزاعي أقل شأنا من الحسين وانحبست مرته. تتذكر الكوميت، ترابي هواه ورأيه بذلك أدعى بينهم وألقبوا، فطائفة قد كفرتني بحبكم وطائفة قالوا مسيء ومذنب. الإمام الصادق سلام الله عليه رفع يده، أو لعله الباقر أحد الصادقين، قال اللهم اغفر للكوميت ما قدم وأخر وما أسر وأعلن واعطه حتى يرضى. هنيئا له. هدموا داره بالكوفة وحبسوه، طلبوه وحبسوا مرته وحكموه بالإعدام. إذن يتركون زينب بالمدينة بدون حبس؟ شو تتوقع؟